ربك يا بشر خاف، لو حظك عثر خاف، ما تلقى اللي يداوي جروحك. خاف لو دار الزمن خاف، ما تلقى اللي يحن تنوح ومنه يسمع نوحك. أبو سعد FM. بلا غيبة بس يا عالم شبيها هاي الناس ما ترحم، عجيبة. بلا غيبة ترى كافي نغلط وطال الوفا ما حد يجيبه. اللي وافي وقلبه صافي ليش كل همنا نوقع احنا بمصيبة؟ ليش نضحك عليه وليش نفرح لو حزن؟ ليش بجروحه نزيد ذنوبنا؟ ليش ما نصفي القلب؟ ليش ما نهوى ونحب؟ الدنيا تحلى من نصف قلوبنا. ليش نفرح لو حزن؟ ليش بجروحه نزيد ذنوبنا؟ نصفي القلب؟ ليش ما نهوى ونحب؟ الدنيا تحلى من نصف قلوبنا. غريبة شبيها هاي الناس ما ترحم، عجيبة. نغلط وطار الوفا ما حد يجيبه. هواية شفنا شقد عرفنا هذا طيب هذا من كذبه شبانه. هواية شفنا هذا وافي وهذا يتباهى اذا مرة جرحنا. قد تعبنا وصب دمعنا ليش بعض الناس يتشف بوجهه؟ من هذا الوقت اوف لك نوفش وقت اوف لك سودا شبيض قلوبنا. اوف بس ضيم وظلم اوف وصلت للعظم من ايدينا احنا اجتنا هونا. من هذا الوقت اوف لك نوفش وقت اوف لك سودا شبيض قلوبنا. بس ضيم وظلم اوف وصلت للعظم من ايدينا احنا اجتنا هونا. بلا غيبة شبيها هاي الناس ما ترحم، عجيبة. نغلط وطار الوفا ما حد يجيبه.